فيديو يؤكد نسبة 90% من شعبنا اللبناني، من كل الطوائف، من كل الأديان، مشان ما حدا يقول عم نحكي البلد انهار، البلد انشل. أصلا ما في بلد اسمه لبنان. أنا كلبناني وبعد تجربة شخصية وبعد تعب وبحث، ما في بلد ولا دولة، وما في دولة اسمها لبنان أبدا، ولا بحياتها كانت من وقت اللي حسموا لبنان لهلا. ما في رئيس جمهورية إجا قال مش حطه، بده يكون تحت أمرة حزب وحزب حطه. ما في دولة استلمت بدون أحزاب، إلا ما الأحزاب هي مستلمتها وهي بتأمرها. يعني هيدا مش بلد ولا دولة، هيدي الحقيقة ودول العالم بتعرف كلها. لكن نسبة من شعبنا اللبناني 90% هودي، البلد انشل وانهار اقتصاديا، ما ضل في عنا سايح بالبلد، ما ضل ولا سايح بالبلد. المطاعم سكرت، 90% من المطاعم قفلت ابوابها، سكرت، وبعده بيطلعوا هيدا النسبة بيقول لك ما في شي وما في شي بالبلد وعادي وقاعدين وعايشين. عرفتوا؟ يعني هيدي النسبة من شعبنا ماشي بالفساد وعامل كل الزنا والمحرمات وماشي بكل الأغلاط، عامل مليون الأغلاط، وبعده وبيفتخر، وبيفتخر بحاله، شباب أو بنات، نساء أو رجال، بيفتخروا بحالهم وبيفتخروا بفسادهم. لك شو هالشعب اللبناني، يعني هالعقلية المريضة اللي عندهم، شو هالعقلية؟ وبيفتخروا بفسادهم، بيفتخروا. يعني البلد صار رجع لحجر العصر النقيفي، حرب، البلد رجع 100 سنة لورا، وبعدهم بيقولوا إنه لا. يعني شعب مقتنع ومقنع حاله بالذل والبلا كرامة وبلا شرف وبالفساد والجهل. عنا جهل، ما في طائفة عنا بلبنان بتطيق التانية، هاي معروفة، هيدي كل العالم تعرفها. كل طائفة عندها حقد على التانية بشكل مش طبيعي، عندن حقد، بيتمنوا دمار غيرهم، كل طائفة بتتمنى دمار الطائفة التانية. لبنان أصغر بلد بالعالم فيه 6 طوائف، أصغر بلد 6 طوائف، سني، شيعي، مسيحي، درزي، علوي. هيدا مش بلد. يعني ما بعرف كيف زوبطة معن، وهي مش زوبطة، يعني هي مش زوبطة. أنا فيني أقدر أقول أنا عم بحكي حقي هلا، هلا حقيقة، هيدي هي الحقيقة. امبارح وزير الخارجية اللبناني عم يشتم مسؤول سعودي وعم يهاجمه، عم يقول له يا بدو، وعم يتهمه بالبدو ومدري شو عم يقول له، وعم يقلل معه أخلاق. لك ما خليتوا لنا صاحب يا سياسي لبناني، ما خليتوا لنا صاحب. انت مالك حق تقول له للسعودي كلمة، مالك انت على السعودي شي، انت مالك معه للسعودي شي، مالك عنده شي للسعودي. ما خليتوا لنا دولة صاحب لنا. بس انا انتم ما بتمثلوني، انتم يا سياسي لبنان ويا نسبة 90% من الشعب اللبناني، انتم ما بتمثلوني وما الي شرفكم منكم. انتم ما انا بمثل نفسي، انتم ما بتمثلوني. عرفتوا؟ يعني بلد شعب ماشي بكل الأغلاط وبكل الفساد، وبيفتخر وبيتكبر وشايف حاله ومعتز بحاله بفساده وجهله بشكل مش طبيعي. لك عنا حقد وكره بلبنان بشكل مش طبيعي من طائفة للتانية، ما في طائفة بتطيق التانية. كره كره، يعني أنا شفتها عن تجربة شخصية وبالعين المجردة، سمعتها من أحد، من رجل دين مسيحي، سمعتها منه وسمعتها منه عم بيقولها وعم يحكيها قدام ملايين البشر، عم بيقولها نفس كلمتي هيدي، نفس الكلمة عم بيقولها، سمعتها منه وأنا عن تجربة شخصية، ويعني شي مؤكد. ما كل شعبنا اللبناني هيدا كل 6 شهور بعقلية، كل 6 شهور بيغير عقله، بيقلب عقله. بصراحة أنا صار فيني يحكي هلا الحقيقة بينت، بيغير عقله. هلا في حرب، هلا بس تخلص الحرب، بيقوم الشيعي بيقتل السني، السني بيقتل الشيعي، بيقتل المسيحي، كل واحد بسوريا يقتل بعضه بس تخلص الحرب. هلا ملتهيين بالحرب، ما عندهم شي يلتهوا فيه غير يقتلوا بعضهم، يكرهوا بعضهم، يحاربوا بعضهم، ما عندهم شي. أنا ما عاد عندي أمل بلبنان ولا 1%، لا بصراحة. أنا صار في أحكي وفي أحكي حقي، هيدا حقي يعني. ما عاد في عندي أمل 1% من لبنان، لا بالعلم ولا بالشغل ولا بالاقتصاد ولا بشي. ما البلد ما عمل لي شي، لبنان ما عمل لي شي، لبنان أبدا ما تلقيت بلبنان أنا إلا الظلم والكره والمشاكل والحقد. كل منطقة اشتغلت فيها هاجموني وحاربوني وقتلوني بصراحة، اللهم اشهد شوفة عيني، ويكرهوني وبدهم يطردوني. كل منطقة اشتغلت فيها، لك أنا عم بشتغل ببلدي، لو بكون عم بشتغل بجنوب أو ببيروت أنا عم بشتغل ببلدي، وين بدك تكحشني وتطردني وتشتمني وتحاربني؟ لك شو هيدا، هيدا يعني هيدا بلد مش طبيعي. أنا عم بشتغل عن تجربة شخصية، قمتوا علي بكل منطقة أشتغل فيها قمتوا تهاجموني. لك أنا عمري 27 سنة، يعني إذا أنا عم شوف ممكن هيك أنتو الكبارية بهالبلد، يعني ما خلص، يعني ما يعني البلد انتهى راح بالآخر. أنا ما عاد أتأمل بحالي، أنتو شعب عم يضحك على حاله، أنتو نسبة 90% من شعبنا اللبناني عم يضحك على حاله، ولو بيطلع بإيدكم تضحكوا على رب العالمين، تكذبوا على رب العالمين، بس هيدي فشلتوا فيها، ما بتطلع بفشلتوا. لك أنا فضحتكم وكشفت الحقيقة، كشفت الحقيقة، هيدي حقيقة فيني أحكيها والعالم كلها كشفتها. يعني ما بعرف، رحتوا انتخبتوا 90% من شعبنا اللبناني، رحتوا انتخبتوا، رحتوا انتخبتوا، شفتكم بالمدارس شوفت عيني، بتروحوا بتنتخبوا اليوم وبعد 6 شهور بتطلعوا بتبكوا وبتنعوا وبتكذبوا. لك ما بتستحوا من هبلتكم، انتوا عم تستهبلوا العالم، يعني العالم منها غشيمة. ايه هيدا غالي وما فينا كله غلا وما فينا عم ناكل. لك ما انت انتخبت، كل حدا انتخب بلبنان معروف والله عرفه ونحن عرفناه، ما في شي مخبى، ما في حبل الكذب قصير. يعني عن جد بلد يعني فاق الانهيار والذل والهيدا، والشعب بعد بيقول لك الشعب ملبس حاله كذبة وبده مشيها على غيره، بده مشيها على غيره، انه بيقول لك لا ما في شي. شو ما في شي؟ ما بلدك انتهى، لبنان انتهى، يعني التصدير انتهى وما في شي، خلص يعني خلص بكفي عن جد. يعني انا صار فيني احكي هلا، يعني صار فيها شعب ما بيمشى وراه، انا ما اقعد امشي ورا هيدا الشعب اللبناني ولا يوم بحياتي، ما اقعد امشي وراهم، ما بيشرفني امشي وراه، خلص ما بمشي ورا غلط. انا بمشي ورا غلط، انا بكره الظلم، ما بحب الظلم، انا ما بحبه للظلم ابدا، وما بحب لف ودوران. يعني